وجاء عند الحاكم وصححه ووافقه الذهبي أن الدابة تخرج ثلاث خرجات، تخرج في بعض البوادي يعني في الهجر ثم تختفي، ثم تخرج في بعض الأمصار يعني في المدن، ثم تخرج من المسجد الحرام.